اذا مشاهدي ومتابعي موقع اميرو 24 اليوم كما كتشوفوا كنا حاضرين مع السي ايكو الفنان ديالنا المغربي اللي جا شرف اولمبيا واللي عرف يعني حضور مجموعه من الجماهير المغربيه. سي ايكو مرحبا بك. مرحبا بي عندكم. بارك الله فيك. مرحبا بكم عندي في السبيكتاكل. انا جد فرحان بزاف وفرحان بهذا الجو هذا وبالمغاربه كاملين اللي جاوا وشرفوني وحضروا معايا اليوم في الاولمبيا. بغيت نشكرهم بزاف على زعما على هذه المسانده ديالهم وتبارك الله نورت بهم القاعه. ملي تدخل تشوف واحد الجمهور كبير داخل باش يتفرج فيك كنت فرحان. كانوا كاع الشرائح الامهات الاباء الصغار الكبار فهذه هي الفرحه اللي ما تتصورش. سيكو اليوم دار لنا سبيكتاكل يعني بعنوان لارتيست اللي كيهضر يعني على راسو وعلى الشاب المغربي كيفاش كيعيش يعني منذ الطفوله وهذا الشيء عشناه جميعا. سيكو واش ما كتفكرش بانك دير سبيكتاكل خاص بالمهاجرين المغاربه اللي جاوا هنا بطريقه شرعيه او لا غير شرعيه؟ صراحه الله هذا محكوم عليا في هاشتاغ لارتيست نهضر على هذا الشيء. فان شاء الله فاش غادي نفتحوا على العروض ديالنا باللغه الفرنسيه غادي نوصل كما تنوصل نيت الفكره دابا سواء مع الصحافه او فوق خشبه بان المهاجر المغربي سواء بطريقه شرعيه او غير فهو تيهاجر ماشي لاجل الخراب ولا هي باش يكون حياته باش يخدم كاي واحد في اي مدينه تيهاجر باش يخدم وباش اسميتو. فتنتمنى من الله انني ندير سبيكتاكل في الاولمبيا نعاودو لكن بالفرنسي نوصل الناس اللي في الغرب على المغرب على ولادو كيفاش تيعيشوا كيفاش دايرين. نعم اذا سيكو يعني باش ما نكثرش عليك كلمه اخيره للجمهور. انا فرحان بالكاميرا. انا فرحان بزاف اليوم تنشكركم بزاف لانكم جيتوا باش تساندونا او توصلوا هذا الجو هذا الرائع اللي ما سخيت بيش فوق خشبه الاولمبيا قدام المغاربه فهذا شرف لي كبير وشرفوني اليوم بالحضور. يا ربي تسهل عليهم وان شاء الله نزيد من هنا لقدام نعطيهم اكثر فاكثر. فالاولمبيا ماشي هي النهايه بالنسبه كاينين احلام اخرى ان شاء الله. تنتمنى ان شاء الله نزور العالم كامل ونلعب في كاع لي صال الزوينين وحتى لي صال العاديين غنلعبوا فيهم. لا يعني ان الاولمبيا صافي راه وصلنا شي حاجه بل غير واحد المرحله من الحياه ديال الفنان اللي تيتمنى اي فنان الله سبحانه وتعالى نعم عليها بها. انا فرحان بزاف وتنحمد الله ونشكره وتنتمناها لاي فنان مغربي ان شاء الله. باسم جمهور اميرو 24 سواء داخل واخر خارج ارض الوطن كنشكرك ايكو. شكرا لكم.